أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا أغلى متابعين في الدنيا؟ عاملين ايه؟ طمنونا عليكم، يا رب تكونوا بخير والصحة. أنا النهاردة بعمل معاكم فيديو حلو أوي هيعجبكم. عملت معاكم النهاردة حواوشي اسكندراني، بس أنا حطيت اللمسات بتاعتي، طالع طعمه وهم جميل جدا. انا حطيت عليه المختلف في اي حواوشي اسكندراني، انا حطيت فيه معلقه دبس رمان ومعلقه طحينه، خلوه تحفه وطالع جميل جدا وريحته بجد وهم. ماشي. وجيت قبل ما اسويه دهنته طبعا بصفار بيضة ولبن من فوق وخرمته بالشوكة. تخرمة الشوكة دي ليه بقى؟ على اساس ان اللحمة تبقى ماسكة فيه فوق وتحت، مش زي الفيديوهات اللي انا بشوفها يبقى العيش منفوخ جامد قوي والحوشي واللحمة تحت. لا، هو كده ماسك في بعضه زي ما انتوا شايفين كده. شايفين السوا بتاعه من تحت عامل ازاي؟ عامل زي الفطير مش حواوشي، تحفة. اوريكم بقى من جوه، نقص واحد ونشوفه كده. معلش عشان أنا بصور بايد واحدة. زي ما انتوا شايفين كده اللحمة ماسكة فيه من فوق ومن تحت، مش منفوخ زي ما انتوا شايفين كده. شايفين اللحمة في العيش كله مش ملمومة في حتة واحدة. ونفس الشيء السندوتش التاني. اقول لكم اتفضلوا معانا، ولا اقول لكم يا ريت تجربوا الفيديو ده وتعملوا زي ما انا عملته وتقولوا لي ايه رأيكم، عجبكم ولا لا. واستنوني في فيديو جديد، واقول سلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن حال واحسن صحة. انا هدخل في الفيديو على طول. هعمل معاكم النهارده حواوشي اسكندراني. معايا هنا لحمة فيها ملبس زي ما انتوا شايفين، عشان طبعا الحواوشي لازم تكون اللحمة بتاعته فيها نسبة دهون. ماشي. ومعايا هنا التوابل اللي هي شطة وسبع بهارات وفلفل اسود وملح، بس كده. ومعايا هنا نص كيلو بصل، يعني نص كيلو اللحمة بتحط عليها نص كيلو بصل، لو كيلو لحمة هتحط كيلو بصل. ومعايا هنا فلفل أخضر وأحمر وفيهم قرن حمي. ماشي. هنحط بقى كله على بعضه. هنبدأ بالفلفل ونحط التوابل ونحط البصل ونروح نعجن كل ده مع بعضه كده. خلاص عجنا كده المكونات في بعضيها كويس قوي. هسيبها بقى على جنب ونروح نشوف هنعمل ايه. نعجن العجينة بتاعة الحواوشي كده بقى. هعمل العجينة بتاعة الحواوشي. معايا هنا معلقة سكر كبيرة، ومعايا معلقة خميرة كبيرة، ومعايا شوية ملح، ومعايا هنا 3 كوبايات دقيق ونص. هحط عليهم كده الخميرة والسكر، وهحط عليهم كوباية ونص مية دافية، وهحط عليهم معلقتين زيت. بس وعجنهم بقى. بسم الله الرحمن الرحيم. كده بقى خلاص العجينة خلصت. شايفين العجينة بقت عاملة ازاي؟ ما شاء الله. هلمها بقى واحطها في طبق واسيبها بقى تخمر.
حطيتها بقى في طبق تاني وسيبها بقى لغاية ما تخمر كده. الخميرة ما شاء الله خمرت معايا. وهنا معايا صينية مرشوشة دقيق خفيف كده، هقطع العجينة دي لكور صغيرة واحطها على الدقيق، وقطعتهم كده بالحجم ده، قطعتهم بالحجم ده كده، واسيبهم بقى لغاية ما يخمروا. العجين معايا هنا خمر اهو زي ما انتوا شايفين. وهنا جبت واحدة هعملها معاكم، افردها كده مدور، توش حبة دقيق عشان العجينة بتلزق طبعا. حط بقى لحمة في واحدة، افرد اللحمة عليها كده، بعد كده هجيب التانية عليها واحطها كده، افردها كده. طبعا اللحمة بتتفرد معاها من جوه، وببقى بالطريقة دي احطه في الصاج واعمل واحدة تانية كده. خلصت الصاج بتاع الحواوشي. معايا هنا بضاية وحط عليها شوية لبن بدهن بيها الوش. طبعا الحواوشي ده طعمه تحفة، حلو جدا ان انت عاملة العيش على ايدك والحواوشي كل حاجة. خلاص كده. بص بقى، في بقى تكاية بنعملها كده عشان العيش ما ينفخش واللحمة تبقى ماسكة فيه. معايا شوكة بخرمها كده عشان ما ينفخش تاني. دي بقى بتخلي الحواوشي اللحمة ماسكة في العيش فوق وتحت وطعمه بيبقى تحفة. خلصنا كده. معانا بقى حبة البركة بنرش عليها زي ما انت عايزة، سمسم بقى، حبة البركة، اي حاجة. بس كده نروح بقى ندخله الفرن. شايفين شكله جميل ازاي؟ شايفين بقى الحواوشي جميل ازاي؟ مستوي فوق وتحت وطعمه تحفة. شايفين السوا بتاعه مقرمش ازاي؟ لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعلقوا لي تقولوا لي الحواوشي العادي احسن ولا الاسكندراني احسن.